اي انسان، اي instagrameur ومعروف ولاعبهم معروف وعنده ملايين في الانستغرام، يجيب لي في ال compte pro نتاعو في الانستغرام اللي هو عنده مشاهدات قد النص نتاعي انا ولا حتى اكثر من 20 مليون. تربح ربحك 20 مليون ورقه، تحط في ورقه. تو باش نهبطوا الفيديو هذا. يا دي شبيك، يا ديك ربي شبيك، عديت لك الاولى، الثانيه، الثالثه، ما عادش برادامان ان يهديك ربي. تعرف معناتها ان ما بالفرنسي ولا بال anglais؟ تعرف معناتها؟ ما تدخلناش. انظر هنا، هل رايت ما هذا العدد؟ انا ما حشتيش خويا، لا تعطيني لا 20 لا 30 لا 5. برا امشي اعمل حجه وعمره انت يومك وابوك، برا اعمل جو bro، برا شري بسكليت ايت بابا عليك وانت بدنك سكوليت وما دخلناش. شوف les vues، انت ما في شهر عملت 41 مليون و 41 مليون يقولوا لك يا مغتي اللي بيك اللي عليك، بينما قرم على وان في جمعه امعه، يهديك ربي، فما bien هذه في جمعه، معناتها في 8 ايام، 7 ايام، 6 ايام، كيف تحب انت. فما 11 مليون، 12 مليون، 13 مليون bro مشاهدات. ايه بابا عليك يا بابا، تغني الوات يديك ربي. ارزن 20 مليون هذوك، برا امشي خويا، سواء اعمل بيهم حاجة ولا عمره ولا برا داوي روحك bro. Va acheter un cerveau، امشي شري مخ، هاك الترجم لك على قد مخك اخك بابا عليك، فهمتني؟ لن تخك احنا لهنا ما فدلكوش اوش، يا ديك ربي بس لابس couche سابع عليك اكس. انا ساكتين من 2017 وقت اللي نبوستي، وانت ماشي في بالك الانستغرام نوع نتاع شكلاطه اتا بابا عليك يا با في مطمطه سايب علينا. انا يديك ربي في المينا توا شبيك برادامان؟ تير انقشع بعض العصافير وخليك في الكومنتارات اتل طيحولك خويا. لوط لوط لوط، هرقد هرقد.